يا أصحابي النهاردة هنعمل السلحفة. قبل ما نبتدي الفيديو اعملوا اشتراك للقناة ولايك ويلا نبتدي. أيوة يا أرنوبي، هنعمل السلحفة اللي انت على طول بتسبقها لأنها بطيئة جدا. السلاحف يا أصحابي من الزواحف، عندها 4 رجلين قصيرين، علشان كده هي بتمشي بالراحة جدا وبطيئة. هناخد 4 حتت قد بعض، أنا اخترت اللون اللبني، هعمل واحدة وانتوا اعملوا الباقي شبهها كده أهو. انتوا عارفين يا أصحابي في أنواع من السلاحف بتعيش لحد 100 سنة وأكتر. دلوقتي هنعمل راسها كده. احنا ممكن كمان نربي سلحفة في البيت، هي بتاكل خيار وخس، بس ما ننساش نحط لها مية. هنعمل عين السلحفة باللون الأسود من الناحية دي ومن الناحية التانية كده. كمان يا أصحابي السلحفة شايلة على ظهرها صدفة كبيرة وتقيلة. الصدفة دي مهمة جدا ليها لأنها بتحميها من الحيوانات المفترسة. هعملها باللون الموف، أضغط كده من النص جامد كده، وبعدين أحط فيها دواير صغننة بلون تاني. أنا اخترت اللون الأخضر. أول ما السلحفة بتحس بخطر بتدخل راسها جوه الصدفة بسرعة، ولما يمشي الخطر تبتدي السلحفة تطلع راسها تاني. هعمل جسم السلحفة كله باللون الأخضر، وبعدين أحط راسها كده وإيديها من ناحيتين ورجليها كده. هظبطها كده شوية، وبعدين أحط ديلها، وكده خلصت السلحفة. بعد ما نخلص لعبة بالصلصال نغسل ايدينا وضوافرنا كويس قوي بالمية والصابون وننضف مكان ما احنا لعبنا وبس. باي باي.